بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم الوالدين مغفرة كاملة وتامة. حديثي معكم هو قصير وسيكون بحول الله وقوته عن سورة الضحى. السورة هذه اعتدنا أن نقرأها كثير وفيها فوائد وأسرار وحكم عظيمة، فتعالوا نقف مع هذه السورة. افتتحت بالقسم، أقسم الله بالضحى لأنه وقت اشتداد ضوء النهار، وفي نفس الوقت لأن نزول الوحي نور. ثم جاء القسم الثاني والضحى والليل إذا سجى، أي إذا أظلم الليل وسكنت المخلوقات، كما قال الله في آخر سورة القصص: فمن يأتيكم بليل تسكنون فيه. الظلام هذا الليل هو وقت سكون المخلوقات، ولا شك أن انقطاع الوحي إنه ظلمة، وإن نزول الوحي نور. فأقسم الله بالضحى لأنه نور ووقت اشتداد ضوء النهار، وأقسم بالليل وسكونه وبظلامه لأنه وقت انقطع فيه الوحي تقريبا فترة قصيرة على النبي صلى الله عليه وسلم. جاء جواب القسم: ما ودعك ربك وما قلى. إيش اللي حصل؟ كفار قريش أرادوا إحراج النبي صلى الله عليه وسلم، وسألوه 3 أسئلة عن طريق استشارة اليهود. استشاروهم، قالوا: نريد أسئلة نحرج بها محمد. قالوا: اسألوه عن فتية غابوا، كم عددهم، كم مكثوا. واسألوه عن الروح، واسألوه عن ذي القرنين، عن ملك الأرض. لما سألوا النبي صلى الله عليه وسلم، فالنبي صلى الله عليه وسلم قد جمعوا الناس، فرحوا بهذا الأسئلة وفيها إحراج للنبي صلى الله عليه وسلم. قالوا: يا محمد، إحنا بنسألك عن الأسئلة ال3 هذه. لما سألوه قال: لا أدري، لكن سأخبركم غدا. ولم يستثني، ما قال إن شاء الله. انقطع عليه الوحي 15 يوم، وأخذوا يدوكون في الكلام: إن ربه قلاه، إنه أبغضه. في قول الله: ما ودعك، أي ما تركك بعد ما أكرمك بالرسالة، وما قلاك يعني ما أبغضك، وقد أحبك وأعطاك أعظم نعمة اللي هي الرسالة ونزول القرآن. لأنه قال: لو يحب ربه ما قطع عنه الوحي، لو يحب ربه ما هو فقير، لو يحبه كانه غني، لو أنه يحبه ما كان يتيما. فالله سبحانه وتعالى أقسم بالقسم هذا اللي سمعته الضحى والليل، إن ردا على هؤلاء المفترين وأكذب هؤلاء المفترين الذين كذبوا على النبي صلى الله عليه وسلم، وعاد عليه الوحي ونزلت عليه السورة هذه: ما ودعك ربك وما قلى. طبعا فيها فوائد. أول فائدة الاستثناء، الرسول صلى الله عليه وسلم ما قال إن شاء الله. لو أنه قال سأخبركم غدا إن شاء الله، يعني بحول الله وقوته. دائما الإنسان ما يعلق على الأمر المستقبلي إلا بإذن الله، بمشيئة الله، بحول الله. الإمام بن رجب ذكر قصة في الاستثناء، إن فيه رجلين جلسوا في مجلس، وقال واحد للآخر: أنا أعطيك جعلا إن قطعت النهر في كذا وكذا. قال: والله أنا أقطع النهر هذا. المهم توافقوا في الصباح في اليوم الثاني على أنه يقطع المسافة هذه، وانتقل هذا صاحب الجعل في الجهة الأخرى ينتظره. المهم أنه قطع المسافة ذي،
قال فزت بالجائزة إن شاء الله. فقال السابح هذا فزت بها إن شاء الله ولم يشاء الله، فأهلكها الله في نفس اللحظة. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. الدرس الثاني المحبة. إذا أحبك الله وفقك وسددك وأعطاك الدين، لأن مقياس الدنيا هذا فقير، أنت يتيم، هذه الأمور ليست مقياس. إذا أحبك الله كنت سمعه، كنت بصره، كنت يده، كنت رجله، إن سألني أعطيته. هذه علامة محبة الله. إذا أحبك الله وفقك الله وسددك وهداك وأعطاك. الدرس الثالث أيها الكرام، طبعا هنا ايش يقول الله سبحانه وتعالى؟ هي الدرس الثالث بنأجله في الآيات اللي بعدها. طبعا يقول وللآخرة خير لك من الأولى. المفسرين في الآية هذه وللآخرة خير لك من الأولى ماذا قالوا؟ فيها تفسيرين. قالوا إن آخر أمرك أفضل من أوله، وهذا بعيد. والتفسير الثاني هو ظاهر الآية، إن الآخرة اللي مقابل الدنيا، إن الآخرة اللي مقابل الدنيا خير لك من الأولى، وللآخرة خير لك. الله سبحانه وتعالى رد على هؤلاء إنه ما أبغضه وإنه ما قلاه، وإن الله سيعطيه في القيامة أكثر مما يعطيه في الدنيا. فقد أعطاه الله في الدنيا القرآن، وأعطاه الله الرسالة، وجعلها أكثر أتباع، وسيكون الدين هذا الذي هو النبي صلى الله عليه وسلم يعني دعا إليه سيبلغ ما بلغ الليل والنهار، وسينتصر، حتى إنه وقف في الحجة الوداع ويقول الحمد لله اللي نصر عبده وهزم الأحزاب وحده وأنجز وعده، فللآخرة خير لك من إيش؟ الأولى. وهذا بس في الدنيا، اللي هو إن أعطاها القرآن. في أعظم من القرآن يا جماعة عطيه؟ ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. وبعدين في الآخرة أعظم. أولا في الآخرة يقول النبي صلى الله عليه وسلم أنا أول من تنشق عنه الأرض، أنا سيد ولد آدم، أنا صاحب لواء الحمد. كل الأنبياء بمن فيهم آدم عليه السلام سينضمون تحت لواء هذا اللواء اللي يحمله الرسول، لواء الحمد، سينضمون تحته، وهو صاحب المقام المحمود، وهو صاحب الحوض. هذا بس في الآخرة بس. واللي أعظم من هذا كله إنه سيد الأولين والآخرين. ولسوف يعطيك ربك في إيش؟ فترضى. وسيعطيه أعلى منزلة في الجنة، اللي يحن بعد كل أذان في أعظم موطن إجابة. بعد ما تخلص الأذان آت محمد الوسيلة والدرجة العالية اللي هي أعلى درجة في الجنة. طيب هل الآخرة خير الله من الأولى؟ لا شك في ذلك. ولا سوف. يقول لك اللام هذه لام التحقيق، لام التوكيد. اللام هذه لام القسم والتأكيد، وسوف للتحقيق. ولا سوف يعطيك ربك فترضى. ثم ذكر له في الدنيا شيء شافه بعينه ليبين سبحانه وتعالى هذا الموجود إنه تحقيق سيتحقق له الموعود اللي في الغيب. ألم يجدك يتيما، هذا يذكر بالنعم. ألم يجدك يتيما فآوى، كنت يتيم فآواك الله سبحانه وتعالى. كان حمل، مات أبوه حمل في بطن أمه، كفلة أمه حتى بلغ عمره 6 سنوات، ماتت أمه وعمره 6 سنوات. ثم كفلة جده عبد المطلب، ثم فوق هذا كله 2 كفلة عمه أبو طالب. ثم مات أبو طالب ويسر الله له الهجرة وانتقل إلى المدينة عليه الصلاة والسلام، وقيض الله له المرأة الغنية اللي هي خديجة، وكانت أموره ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ليس المراد بهنا الضال إنه كان على باطل، لا، يعني إن الله علمك ما لم تكن تعلم. ما يقول في آخر سورة صاد
لا فصلت في آخر سورة ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. هو كان يعرف القرآن والإيمان؟ ما كان يعرفها. شوفوا الأسئلة الثلاث هذه، ذو القرنين ويسألونك عن الروح، قال ما أدري. وجدك ضال يعني ما عندك علم، علمك فهداك، وهداك بيش؟ بالقرآن، علمك القرآن، علمك الإيمان، أعظم نعمة. وهذه النعمة شوف هو آخر شيء في آخر السورة. طبعا أيها الكرام، ووجدك عائلا فأغنى، كان فقير ما عنده شيء، هو اللي وزع الغنائم في حنين. قال الرجل الأعرابي إن محمد يعطي عطاء من لا يخشى الفقر، قال خذ هذا الوادي، وهذا يقول خذ هذا الإبل، أعطى هذا المؤلفة قلوبهم في يوم حنين، وزع عليهم الغنائم واغتنى الناس به عليه الصلاة والسلام، وهو كان فقير. ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا فهدى. آخر شيء أيها الكرام في السورة المباركة ذي الآن لابد من شكر النعم. يقول قابل هذه النعم، أعطاها الله نعم في الدنيا، أعطاها الله نعم في الآخرة، أعطاه نعم كثيرة، حتى إن عائشة رضي الله عنها قالت يا رسول الله قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. ليش هذا الاجتهاد؟ قال أفلا أكون عبدا شكور. كان عليه الصلاة والسلام لو أنه ما يخشى أن تفرض الأعمال على الأمة كان يكون أكثر اجتهاد، حتى إن الصحابة كان الرجل يبات عند الحجرة ويقول والله إني أبات عند الحجرة أريد أخدم النبي صلى الله عليه وسلم في أي أمر يريده، فأسمع يسبح سبحان الله، يقول يا أمل يا أنام من كثرة تسبيحه. وهنا يا جماعة طول الليل على الجوالات وعلى الكيل وعلى القال وعلى الفلان تسبح لنا 10 دقائق وخلاص. لكن النبي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى فتح عليه. إذن كيف يشكر الله؟ قال أول شيء فأما اليتيم فلا تقهر. كنت يتيم، هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ أحسن إلى الناس كما أحسن الله إليك. ليش خص اليتيم بالذات؟ لأن العرب كانت تقهر الأيتام بشكل عام، تظلمهم. واليتيم هو يتيم الأب، لأن الأب تجب لما يجي المولود يقول أن يعيش في عزك، في عز من؟ عز الأب. فسبحان الله يا إخوان هو عرضة للظلم في ماله وفي نفسه اليتيم. فيقول فأما اليتيم فلا تقهر. كانت العرب ما يورثون لا مرة ولا يتيم، يظلمونهم. فأول وصية قال له اليتيم هذا لا تقهره، لا تظلمه. ومعروف يا أخوان أن الإنسان إذا ما له أب ولا شيء إنه يكون عرضة للظلم والقهر. هذه واحدة. الثانية قال فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل، سائل المال وسائل العلم. إذا جاك فقير وإذا جاك واحد جاهل متعلم لابد إنك تقابله بالإحسان، لأن في بعض أهل العلم وبعض أهل الأغنياء فيهم شراسة. إيش السؤال هذا؟ لماذا تقول كلام هذا؟ هذا ما هو سؤال، هذا ما يصلح. لابد أنك تتلطف معه. يجيك الجاهل، يجيك الإنسان اللي ما يسأل سؤال، فيه تأدب، فيه كذا. حتى أن الله سبحانه وتعالى في سورة قد سمع ليسمى النجوى، كلها نجوى. قال إذا جيت تسأل الرسول وتبغى تناجيه يعني تمسكه على انفراد كذا. يعني تخيل النبي صلى الله عليه وسلم كل ما سلم من صلاة يجيك واحد يقول أبغاك في موضوع. فقال أي واحد يبغى يناجي الرسول يقدم إيش؟ صدقة، لأن علشان ما يأتي إلا واحد إيش؟ صادق. فضيق عليهم. هذا اللي تعرف بعض الناس أول ما يشوفك حصل فرصة يقعد يسولف عليك ويعطيك قصة حياته ويشغلك. في إحراج للنبي صلى الله عليه وسلم، فضيق عليهم بإيش؟ بالصدقة ذي. إذا تريد تقدم بين يدي نجواك قدم صدقة، ما معهم شيء. يعني الكثير من الناس يلا قوتك لا تموت، ما عندهم. فهو ما يسأل إلا واحد إيش؟ مضطر. ضيق عليهم عشان الأسئلة اللي فيها إحراج للنبي صلى الله عليه وسلم. بعد ذلك أيها الكرام قال وأما بنعمة ربك فحدث. السائل هي مقابل ووجدك ضالا فهدى. نعمة القرآن، نعمة العلم، علمك الله، هداك الله،
علمك هذا القرآن، فحدث، ادع إلى هذا الدين بهذا القرآن. هذه معناها. ويدخل فيها يا أخوان التحدث بنعم الله. والله إن كنا فقراء. والله يا جماعة إني رحت الرياض يعني قبل يمكن شهر في الحدود هذا، ولقيت واحد في مكان مرموق، قال والله أول ما جلست معه قال تراني كنت راعي غنم، كنت أرعى الغنم، كنت في المزارع، وكنت وسبحان الله يا جماعة اللي يقف في المكان هذا غالبا ينسى وإنه إيش ما يجيب سيرة الموضوع هذا. فسبحان الله أيها الكرام، الإنسان إذا أغناك الله، إذا وسع الله عليك، إذا أعطاك الله، كن شاكر، كن من الشاكرين. وإذا جاك يتيم ألطف به، إذا عندك علم أو عندك مال لا تحاول تقهر الناس، لا يعني تقابلهم بجفاء أو بشراسة أو بشيء من هذا، تكون فيه تلطف وفي التعامل مع الناس. بعد ذلك أيها الكرام أعطاك الله نعمة العلم، أعطاك الله نعمة الهداية، أعطاك الله كذا، ادعي الناس لهذا الخير، ادعي الناس لهذا الخير حتى يسعدون به. ولذلك يا إخوان النعم ثلاث: إما تتحدث بها، أو جاحد لها، أو كاتم لها. إما تكون جاحد زي هذاك الثلاثة اللي الأبرص والأقرع اللي قال والله أنا ما كنت خدتها ولدتها كابر. إما جاحد للنعمة، أو متحدث بالنعمة، أو كاتم لها ما يذكرها. وعلى كل حال يا أخوان التحدث بالنعم بشرط إنك تأمن اللي أمامك، ما يكون حاسد ولا يكون مبغض. في معلمة في المدرسة كانت جالسة، وتعرفون وقت في المجلس كذا تقول المعلمة لإحداهن تقول كيف أنتي وكيف عساش طيب أمورش؟ قالت والله أبشركم أموري زينة، معي زوج طيب وكريم، وفي المسكينة هذه على ما قال الأخوان المصريين خرجت اللي عندها. وهذه يا جماعة سبحان الله قد تكون عرضة للعين، قد تكون مع امرأة اللي جالسة تسمع إن زوجها يضربها أو يسيء معاملتها أو هو بخيل أو سيء الخلق، وهي تجيك تقول والله كلنا طيبين والعوال كلهم مبسوطين وعندنا وعندنا وعندنا، فتصاب بالعين. أنت تكون إذا أنت تبغى تتحدث تأمن اللي أمامك. ولهذا يحاول الإنسان سبحان الله أيها الكرام في النعم، إن يقول هنا إن كل ذي نعمة إيش محسود. نقف عند هذا القدر. هذه الصورة أيها الكرام أنا ألقيتها على عجل، حقيقة لو كان هناك في مجال ترى تأخذ أكثر من 45 دقيقة. أنا اختصرت الكلام في بعض ذا. وعلى كل حال كلها من أولها إلى آخرها فضائل لهذا النبي العظيم. شوف كيف أقسم الله بالضحى وبالليل إنه ما تركه، إن الله سيكرمه في الدنيا وفي الآخرة، وأعطاه دلائل شافها. كان يتيم فأواه، وكان فقير فأغناه، وكان ضال فهداه. وكيف أمر يكون من الشاكرين، تشكر الله، تتعامل مع الناس، وأيضا إذا عندك علم إنك تزكي هذا العلم. وكذلك أيها الكرام هذه النعمة أعظم نعمة أنعم الله بها علينا جميعا، نعمة القرآن. ما فيه نعمة توازيها. إذا أعطاك الله الدنيا كلها بحذافيرها ما معك دين والله ما معك شيء، ما معك دين ما معك شيء. لو تفرش من تحتك ذهب ومن فوقك ذهب، معك شيء يسير من الدنيا يسير، وأعطاك الدين ما فاتك شيء، ما فاتك شيء. أعظم نعمة نعمة الدين. أسأل الله يوزعنا شكرها ويثبتها علينا. نسأل الله الثبات على هذا الدين حتى الممات. نسأل الله العزيمة على الرشد، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. نسأل الله يرزقنا قلوبا سليمة، نسأل الله يرزقنا ألسنة صادقة. اللهم إنا نسألك أن تذهب عن نفوسنا كبرياءها وغرورها وعجبها ورياءها وسمعتها. اللهم انزع من قلوبنا كل غل وغش وحسد وكبر وبغضاء. طهر ألسنتنا من الكذب ومن الغيبة ومن النميمة، وأعيننا من الخيانة، وأعمالنا من الرياء والسمعة. وأقول ما تسمعون، وأسأل الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين أن يغفر لنا كل ذنب ويتقبل منا ومنكم، وصلى الله وسلم
وبارك على نبينا محمد.